مساء الخير. 13 مايو 5 2015 يوم الأربعاء. مسي عليكم. وبدي أحكي لكم عن موضوع دقيقة ونص، يعني مش أكثر. رمضان جاء على الأبواب، كل عام وأنتم بخير. بس في حدث بعد رمضان راح يجي، تتويج رمضان في مهرجان جرش بعد رمضان. مش كثير مهم، مش كثير مهم، بس الأكثر أهمية عندي مين اللي راح يجي مهرجان جرش. ما راح احضر ولا واحد فيهم صراحة، بس اللي راح تيجي مايا دياب، او هكذا اشيع انه ستاتي مايا دياب. هذا الفيديو بتمنى انه المسؤولين يشوفوه. شو اللي ابدعته مايا دياب تيجي على جرش؟ مش مبدعة اصلا، ما عندهاش اي نوع من انواع الابداع. عندها ابداع بشغلة واحدة، اذا انتم بتشجعوها مشكلة المشاكل، وبتجيش ببلاش، تيجي بفلوس. هاي بتيجي بفلوس، وما فيش حد راح يحضرها الا اللي بده يتفرج على ابداعها. وما في حدا بالشعب الاردني كله بيعرف هاي شو بتغني. هي بتقدم برنامج يعني سمته هيك بنغني، وهي هيك بتغني اصلا. غير هيك ما بتعرف تلبس قصير كثير، ومشلح كثير، واغراء كثير. واذا بدكم جرش هيك تصير، يعني لا والنعم فيكم يعني. وانا بشجع الحكومه الاردنيه انها تدعي كل اللي بيشلحوا، يا اخي اقلبوها واحكوا الصراحه، يعني خليكوا واضحين. جرش والتعري يعني، مش لا فن ولا هم. وهاي كلمة لمعالي ولا لرئيس ولا أبصر إيش اسمه مدير جرش، استحي على دمك وتدعيهاش وبس. وتابعونا على قناة عمان الآن. ويا جماعة كلمة حق أتمنى أنه يعني يسمعها، وما بتوقع أن يسمعها، بس للأمانة. وشكرا لكم، وإن شاء الله نلتقي.